Bismillahirrahmanirrahim. Donc, aujourd'hui, comme on vous a dit, donc nous allons faire la correction. La correction ديال l'examen de passage 2018 كما قلت لصحابكم انا راه ما بغينا نبداو بداك الشيء القريب هو الاول. Donc examen de fin ou de passage session juillet 2018. Donc هذا première année. Bien sûr لاحظتوا تحطوا على 120 ولا 100 على حساب وتحطوا فيه كانت 5 السوايع. دوك جو كرو ديرنييرمون غتشوفوا 2019 يمكن نحطوا فيه غير 4 السوايع ونص ولا 4 السوايع. وانتم عاولوا على 4 السوايع حتى ل 5 السوايع. التيوريك قلنا ساهل هنا. ليسونسيال اون تكنولوجي دو لانفورماسيون تحطوا فيه الماط والريزو اسهل ما كاين. شوف البينير شي ما غنديروش بيان سور دابا غنديرو حنا غير البارتي بروغراماسيون ستركتوري. هذا الموديول مزيان غنقراو من بعد نحطوا عليه 16 بوان ديال لا كونسيبسيون زوين. كاين في الخدمه فريمون كاين شي وحدين تخدموا غير بلا كونسيبسيون سيرتو لي في. تلاحظ لي في كاين اللي ما تيبغيش يمشي للديفلوبمون تيمشي غير لا كونسيبسيون باسكو عندكم ان تري بون نيفو دو لونغ فرونسي و لونغلي. الكومونيكاسيون تكون عندك مزيان باش تمشي في هادشي ديال سبيسيفيكاسيون دي بيزوان ولا كاي تشارج و كونسيبسيون انسي دو سويت. زوين لان علاش زوين لان في لا بارتي ريلاسيون كليون وحتى هو فيه الفريلانس. فيه الفريلانس راك عندك كيكون عندك مع لونغلي مزيان ومع الفرونسي مزيان. وعندي صديق ديالي خدام فريلانس مزيان في هادشي ديال تتسمى ار اش اس اي ريسورس هيومان. هو خدام في ريسورس هيومان سيستم دانفورماسيون. تمشي تبارك الله غير لي ميتين. عرفتوا لي ميتين لي ريونيون وياخذ لي سبيسيفيكاسيون دو بيزوان ويصيفطهم للسيستم دانفورماسيون. وهذوك الناس ديال السيستم دانفورماسيون هما اللي خصهم يديروا لا كونسيبسيون. ماشي يدير حتى لا كونسيبسيون هو غير بحال قبل من لا كونسيبسيون تيدير على اناليز. راح تو اناليز اي كونسيبسيون اورينتي اوبجي. هذا الموديل غنشوفوه من بعد ان شاء الله. دابا اللي تيهمني هو البروغراماسيون ستركتوري. دونك هنا البروغراماسيون ستركتوري تيحطوها في البارتي تيوريك وهاد الدوسي 3. دوسي 3 بروغراماسيون ستركتوري تيحطوا فيه قلنا الالغوريثميك. هذا التيوريك حطوا عليه 12 نقطه وتيحطوه حتى في البراتيك. راه لاحظتوا التيوريك تكون كله على 40 نقطه والبراتيك على شحال؟ على 80 نقطه. يعني البراتيك تينجح اكثر من التيوريك. وهذا مشكل كنوقع ليه مع الدراري تيقراو عندي كل عام. تلقى شي دري تيبقى خدام مع التيوريك مقاتل وتنسى الوقت. تيسالي الوقت تلقى راسو دار على التيوريك اثر عليه 40 نقطه راك ما ناجحش. اذا كومبر تيوقع بزاف الدراري. عشان تنصحكم ضروري البراتيك خصكم تضربوا فيه مزيان. براتيك تا هو فيه البروغراماسيون ستركتوري كانوا تيحطوا فيه السي. دابا ولينا بيتون يعني ما نخرجوش هاد لابارتي. ولكن راه هي ساهله راه غير فونكسيون انت اف بحال هادي فونكسيون بحال ديكلاراتيف فونكسيون في السي شارب. لان السير عنده نفس السانتاكس ديال السي شارب. نورمالمون بغينا نخرجوا راه تقدروا تفهموا ولكن ما غاديش نخرجوا. نخليكم نتوما في الدار تخرجوا. وتحطوا بيان سور بروغراماسيون ايفينمونسيال اورينتي اوبجي. لاحظتوا شنو حطوا ليها 64. يعني هذه بوحدها تنجحك. اش قلت لكم نتوما غالبا هاد السي شارب هو اللي تنجحكم مع ليفينمونسيال والبيتون والالغوريثميك وهاد الاناليز كونسيبسيون انسي دو سويت موديول مات انسي دو سويت. اللي بغى يجي هو الاول يجيب 16 يجيب 17 تري بيان. دونك هنا غادي نجيو l'algorithme. Donc l'écran تشوفوه ياك الشباب؟ elle est partagée. Oui, monsieur. Très bien, l'écran elle est partagé. Très bien. دابا غادي نكملوا. دونك هنا نبداو الدوسي 3 يعني ديال الالغوريثميك. بيان سور هذا واخا الالغوريثميك بويسكو دابا ما نقدروش نديروا لا بارتي ديال لونغاج سي غنحاولوا نصايبوا هذا بالالغو وباش وبيتون. غنحاولوا نضيعوا شويه الوقت. الفيديو قلعه تكون طويله. نبداو بعدا بالالغو نحلها. دونك كوم إلي انديكي دون لو دوسي 2. دونك قالك هذا الدوسي 2 شنو هو لاناليزي كونسيبسيون. هادشي غالبا نتوما لاناليزي كونسيبسيون اول حاجه تديروا تصايبوا لاركتيكتور لي ستركتور اللي عندك انسي دو سويت ومن بعد تدوز لاش
بروغراماسيون. دونك هنا فيل شنو عندها لو نون وبوبولاسيون اي ابارتيان ا ان بيي، يعني عنده واحد الشين كاركتير بيي ولا نون بيي نسميوها. دونك écrire un algorithme permettant de déclarer la structure ville. Donc déclarer structure ville ديالك، déclarer un tableau ديال لي villes، demander à l'utilisateur de remplir le tableau par n villes. تقرا n villes pardon. n doit être supérieur strictement à 0 et ne doit pas dépasser la taille maximale du tableau. يعني هذوك ما بغيتش تخدم بطابلو ديناميك، خلينا احسن طريقه باش تخدم لي طابلو ديال لي ستركتور هي الطابلو ديناميك. هذاك لا دير طابلو عطيه واحد الطاي ماكسيموم باغ اكزومبل 20 ومن بعد هذيك اللي غيعطيك ليوتيليزاتور خصك تيستي بلا بين 0 و 20 لا طاي ديال الطابلو. يعني نورمالمون خصو يقول لك بين 1 و 20، حيت الالغوريثميك بين 1 و 20 تنقولوا، ولكن ما علينا من 0 و 20 هو بحال كيعتبر 0 ان ما كاين حتى في ما كاين حتى في. دونك ما علينا لا طاي بين 0 وهذاك الماكسيموم. جو كخ في السوليسيون حنا نكونوا خدينا 20. afficher la population totale d'un pays dont le nom est donné par l'utilisateur. يعني خصك تقرا واحد لو نون ديال واحد البيي ودير لا بوبولاسيون توتال ديال هذاك لو بيي. كيفاش غدير؟ يقدروا يكونوا حيت عندك الطابلو فيه لي فيل وكل فيل عندها البيي ديالها، خصك دير بوكل فور بور باركور هذيك الطابلو كاس باغ كاس تمشي فيل باغ فيل وتيستي. راه كانت هذيك لو نون ديال هذيك لا فيل تتساوي هذيك لو نون ديال هذاك البيي ديال هذيك لا فيل تساوي البيي اللي عطاها لك لوتيليزاتور. تكون درتي واحد لاسوم تحسب فيها السوم ديال البوبولاسيون، ديك لاسوم تبقى تزيد عليها لا بوبولاسيون. حنا نشوفوا السوليسيون حيت كاين هذه اللي ما يفهمهاش واخا هي ساهله. دونك افيشي لا بوبولاسيون توتال دان بيي دون لو نون اي دوني بار لوتيليزاتور هذيك قلناها. افيشي لا فيل لا بلو بوبلي، لا فيل اللي عندها يعني هي الماكسيموم. ولكن دابا هذا الماكسيموم دان طابلو وتكون لاكاس فيه ستركتور ماشي طابلو عادي. فهمتوا ولا لا؟ دابا الطابلو راه كل كاز راه ستركتور، ما تديرش غير في الماكس سي تي دو اي كبر من الماكس، خصك دير تي دو اي بوان شي حاجه. دونك حنا باغي الماكس نقارن الماكس باغ بي بوبولاسيون، خصك دير تي دو اي بوان بوبولاسيون ولا نومبر بوبولاسيون. ساهل. شوف هذا انا بان لي عطاو هاد البارتي 12 نقطه، انا تتبان لي ساهل. اللي خادم راه غيجيب 20 فهاد 12 نقطه كامله. اللي كان تيلعب شحال شي واحد ما عرفش يديرو هادو راه ما غيجيبوا والو. يقدر يكون هو اصلا اش نقول لكم نتوما خصكم تراجعوا كاع لي بارتي ديال الكور، شي استاذ ينسى شي بارتي نمشي نقرا. لان دابا هنا عطاو لي ستركتور، سيبوزون شي واحد ما قراش مزيان لي ستركتور في لارغو مشى قراهم غير في بيتون ديكسيونير ما غيجيبش مزيان هنا. دونك خصك تقرا كاع لي بارتي دو كور. دونك غنشوفوا السوليسيون رابيدمون. دونك هنا كاين حتى السوليسيون مزيان ديال المات اللي بغا يخدموا. ساهل هادشي طابل دو كارنو داكشي تري تري فاسيل. هادي السوليسيون ديال الكونسيبسيون كيفاش تكون غتبقاو تصيبوا بحال هكا لا كونسيبسيون زوينه كذا انسي دو سويت بحال هكا دي دياغرام. هاد دي دياغرام هما لا باز ديال البروغراماسيون. لاحظتوا شنو كاين فيه البيي فيه الفيل فيه دونك جو سي با كيسيون على حساب لي نونس. دابا الشي يهمني انا هو الالغوريثم. دونك هو هذا كتب هنا الغوريثم سماه دار جيستيون دي فيل. هادي ماشي مهمه، المهم عندي هادي ستركتور فيل شنو فيها؟ فيه لو نون تيب ديالو شين د كاركتير، لا بوبولاسيون تيب ديالها اونتي و لو بيي تيب ديالو شين د كاركتير. تري بيان. حيت كل فيل عندها شنو؟ عندها بيي ديالها. هنا ديفينا واحد لا كونستونت ان ماكس عطاها 20. دونك دي بحال ديفينا فاريابل هنا قد ليها كونستونت بحال فاريابل كونستونت ما تبدلش. ماشي ضروري هاد ان ماكس. تقدر ومن بعد ديكلارا الطابلو. هنا في الكور ديال لوف بي بي تي تنديرو هنا طابلو فيل دو ماكس باغ اكزومبل دو بوان تيب ديالو شنو هو ولا تيب ديالو فيل. هنا واحد لا غومارك، هادي فيل في مينيسكول ياك وهادي فيل في ماجيسكول. راه هادي هي لا ستركتور فيل ونورمالمون خصك دير بلا اس. راه بغينا نتبعوا الكور ديال لوف بي بي تي 100% خصنا نحيدوا هاد الاس. راكم عارفين الكور تدير سميت لا ستركتور. فهمتوا؟ ستركتور فيل في ماجيسكول وهذا سميت الطابلو سميناه فيل. نسميها في انا بحال دابا نقدر نسميها في حيت كاين اللي غتالف ليه. راه ديك المره شي واحد قالها لي قال لي استاذ راه جو كخوا انت اي تالف بديت دير لي سميت الطابلو هو سميت
هو سميت ديكسيونير بايثون ياك تلفتي، لان كاين اللي غادي يشوف هاد السوليسيون غيتسحب سميت طابلو تسميه بسميت لافيل، هادي بعدا ما فيهاش اس، دونك هنا احسن ما ديروش اس. ما علينا، هادشي غير. وهناك في الكور قلنا تنديرو طابلو ماشي فاريابل، حنا هادشي الغوريثميك قلنا راه غير اتفاق بيناتنا، ماشي لونغاج، ماشي بحال السي ولا بايثون ما خصكش تقطع، هذا غير ورقه والسيرو، فهمتوا ولا لا؟ دونك من بعد لي فاريابل ديكلارا ان اي بوبولاسيون توتال بوبولاسيون ماكسيموم، اللي انا قلت في السؤال حسب لي لا بوبولاسيون توتال والماكسيمال. انديس فيل، هذا الانديس اي ديال الطابلو باش نعقلوا على الانديس ديال لا فيل لا بلو بوبلي. قال حسب واحد السؤال عطينا اونتي والنون ديال البيي اللي غادي يقراو مع اليوتيليزاتور، حيت اليوتيليزاتور غادي يدخل لك واحد لو نون بيي تحسب ليه لا بوبولاسيون ديالو. صافي هادو لي فاريابل ديالي. او ديبي ديال البروغرام ديال الالغوريثم ريبيتي طونك. علاش درنا ريبيتي طونك ما قلناش لي غير اونتري لو نومبر دو فيل؟ تخي بيان، لانه واش قال لك؟ قال لك هنا عجبني الحال، اكبر قطعه من زيرو تكتب لنا بين واحد. دابا عجبني الحال، هاد السوليسيون مزيانه. دونك اكبر قطعه من زيرو اي ان اصغر من تساوي ان ماكس. انا كنقدروا ديروا نيشان هنا باغ ان ماكس هي 20 دايره 20، نقدروا نيشان نديروا 20 ما نحتاجش نديكلاريو هاد الفاريابل، غير هو على هنا منظمه الخدمه بحال هكا منظمه، فهمتيني؟ غادي نبقى نقرا حتى يدخل لي شي نومبر بين 1 و 20. دونك بوغ علاش خدمه منظمه بحال هكا؟ بحال دابا سيبوزون ما بقيتش باغي 20 وليت باغي 100، ما بقاش نبدل هنا 100 فيما تكون ان ماكس ندخل 100، غنجي غير هنا وندير 100. ديما لي فاريابل يكون تينظموا لي الخدمه ديالي. بوغ اي ايكالا 0 جوسكا ان موان 1 شنو باغي ندير دابا؟ باغي نحسب لا بوب. شنو باغي ندير؟ اول سؤال شنو هو؟ شوفوا اول سؤال اللي قالوا لنا رومبليغ ان. تخي بيان، نعمر الطابلو مزيان. دونك غادي ندير شنو دابا باش نعمر الطابلو؟ écrire la ville numéro i plus 1. علاش دار i plus 1؟ لان مشى من 0 حتى ل n موان 1، وفي الالغوريثميك لا الطابلو من 1 حتى ل n. هو كان يقدر يدير هنا من 1 نيشان من 1 حتى ل n ويتهنى كما كنا نديرو حنا في لي زيكزارسيس. اونتري لا فيل نيميرو اي بلس 1 اونتي سلاش ان زعما باش يرجع للطرف في الالغوريثم. écrire اونتري لو نون. لير كيفاش نقراو لو نون في الطابلو ديال الستركتور؟ تنديرو فيل دو اي لا كاز اللي غنقراو بوان نون. ولكن هنا شنو المشكله اللي دار دابا هنا نورمالمون هنا في الكور ديال لوف بي بي تي الطابلو ملي تيبدا قلنا من 1 حتى الان. هنا اش كان خصني ندير؟ كان خصني ندير اي بلس 1 كيما درت هنا اي بلس 1. هنا ندير اي بلس 1. دابا هذا اللي صحح، اعتبر بلا الالغوريثم طابلو بحالو بحال بيتون حتى هو تيبدا من 0 حتى الان موازن. ماشي مشكل، شي انا كمصحح ما تنركزش على هادشي في الوطني، حيت تنقول هذاك الدري الاستاذ ديالو قراه من 0 حتى الان موازن. فهمتوا ولا لا؟ مزيان. écrire entre la population lire ville سميت tableau de i point population. écrire entre le pays lire ville de i point pays. هنا فهم بوغ غنقراو ليه الطابلو. دابا ديال بوك دو ليكتور ديال الطابلو. اسكو vous avez compris؟ فهمتوا ياك؟ غادي نجي دابا هنا écrire. Donc donnez le pays dont vous voulez calculer la population totale. غنعطي هذاك نقرا لو نون ديال البيي وغندير بوبولاسيون توتال ايكالا 0. علاش؟ باش نحسب ليا وغندير لا سوم ديال البوبولاسيون توتال. اسكو زا كومبري؟ فهمتوا هادي ياك؟ راه كلشي خصو يكون فاهم، راه شي واحد ما فاهم. انيسيال تخاي بيان انيسياليزينا الفالور لان السوم خصها انيسياليزيها بزيرو. غندير بوغ اي ايكالا 0 جوسكا ان موان 1. هنا دابا اش قال لك لكم قبيله خصني ندير كونديسيون. ما حسبش لا بوبولاسيون ديال الطابلو ديال لي فيل كاملين ديال باغ ديال العالم، بغينا غير لي فيل ديال نون بي اللي غيطرا باغ ماروك. فهمتوا ولا لا؟ دونك شنو خصني ندير؟ خصني نتاكد بلي هذاك نون بي تيساوي لو بي ديال هذيك لا فيل. فيل دو اي بوان بي.
الا كانت تساوي عاد غادي نزيد لا بوبولاسيون ديال فيل دو، يعني فيل دو اي بوان بوبولاسيون، غنزيدها في بوبولاسيون توتال بلس ايكال. دابا هنا هاد السوليسيون بحال تيخلط لالغو مع بيتون، حيت نورمالمون هادي كاينه في بيتون ولا في السي ولا في السي شارب، ما كايناش في لالغو في الكور ديال التكوين. شنو نديرو في الكور ديال التكوين؟ تنديرو بوبولاسيون توتال غوسوا بوبولاسيون توتال بلس فيل دو اي بوان بوبولاسيون، ولكن هي طويله. هو قال انا غندير داكشي بحال بيتون، فهمتوا ولا لا؟ انا غنحسبها صحيحه في الوطني، لان انا تنشوف هادشي ما تنعتبروش انا في الوطني بحال هذا اخطاء، لان انا تنشوف هادشي الدري تبارك الله شوش دار، فاهم كل شيء، سي ما كاينش فانسي كذا، يعني هذه ما تعتبرهاش خطا. انا دابا على سبب الاساسي براسك مع الاساس اخرين هضر عليا انا، حيت انا دابا في الوطني شي وقع تلقى بعض المرات اون كلاس لا مواتي ما دايرينش مزيان، فهمت ولا لا؟ دونك هنا تتولي الاستاذ تصحى على حساب لا كلاس، كانت لا كلاس مزيانه راه ديك الساعه غادي، فهمت ولا لا؟ فانسي فان بور، ديما فانسي مورا فان بور. دونك اكريغ لا بوبولاسيون توتال حسبناها تافيشيها ديال هذاك لو بيي اي بوبولاسيون توتال ديال هذاك لو بيي. راه يزيدنا في الميساج باش يكون زوين، لا بوبولاسيون توتال دو بيي فيرغول نون بيي فيرغول دو غيومي اي فيرغول بوبولاسيون توتال. شكون فهمت ولا لا؟ شكون الميساج زوين. دونك بوغ اي ايكال ا 0 جوسكا ان موان 1، سي دابا اش خصني ندير دابا بغينا الماكسيموم ديالو، الماكسيموم. دونك اول حاجه الماكس، ها بوبولاسيون ماكس عطيناها زيرو، وهنا ماشي خاطئ نعطيها زيرو، حيت دابا في الماكسيموم غالبا باش نقول لكم انا، نقول لكم باش تحسبوا الماكس، ماكس في الاول ما تعطيوش زيرو، عطيو تي دو زيرو الكاس الاولى ولا تي دو ان في الالغوريثميك. علاش؟ ومن بعد تقارنوا من جوج حتى الان، تقارنوا مع داك الماكس، حيت يقدر يكون لي كاس ديال الطابلو فيهم شي حاجه سالبه. دونك انت حطيتي ليا في الاول زيرو، يقدر لي كاس ديال الطابلو، ولكن هنا عندنا الكاس ديال زيرو. شنو نقارن؟ تنقارن لا بوبولاسيون ديما غتكون كبر قطعه من زيرو موجبه، يعني ماشي مشكل في هذه الحاله ندير بوبولاسيون ماكسيموم بلا ما نعطيها فيل دو زيرو بوان بوبولاسيون، نقدر نعطيها زيرو صحيح. وهنا غادي نمشي بوغ اي ايكالا 0 جوسكا ان موان 1، سي بوبولاسيون ماكس اصغر قطعا من فيل دو اي بوان بوبولاسيون، يعني لقيت واحد لا فيل عندها لا بوبولاسيون ديالها كبر من هذاك الماكس اللي عندي اللي هو بوبولاسيون ماكسيمال. دونك خصني نعوض هذاك الاي، الانديس غنعوضو. دونك درنا بوبولاسيون ماكسيموم عطينا فيل دو اي بوان بوبولاسيون، و انديس فيل بوبلي عطيناه اي جديد، وهنا انديس اي بوبلي كنا نقدر نعطيوه حتى هو زيرو، راه بغينا كي ماشي ضروري حيت ما تنقارنوش به، اي غير تي افيكتا. هنا علاش ضروري خصني بوبولاسيون ماكسيمال نقارن بها؟ لان علاش خصني نعطيها ضروري زيرو؟ لان تنقارن بها خص تكون فيها شي فالور في الاول. وي سؤال كيفاش عاودي؟ لا جوج قالت لك بلاتي نجاوبوها باش يسمعونا ا ديستونس. قالت لك استاذ بلا ما نديرو هاد انديس فيل غصوائي حتى نسالي وندير هنا لا فيل لا بلي هي فيل دو اي بوان. اش قلتي؟ راه اي في غادا، اي غادا من 0 حتى ان موان 1 اصلا في الاخر اي شحال تكون ديما تتكون تتساويه ان موان 1 غير كاز الاخر. لا خصك دابا انت فيما تلقاي شي واحد كبر بوبولاسيون كبر من هذاك الماكس ديالي، الماكس نبدلو والاي ماكس هذا هو الاي ماكس تسمى هو لقيتو الاي ماكس اللي كنقول لكم هذه هي اي ماكس. اي ماكس عطاها الاي جديد، فهمتي ولا لا؟ اوكي رغم اخرى تري بيان تري بيان تري بيان. اش قال لك هو؟ قال لك بيسكو انت باغي تافيشيغ لو نون، بيسكو باغي تافيشيغ لو نون قدر دابا هنا بلاص انديس فيل بوبلي دير غير واحد السترينغ واحد الشين ديال النون باغ اكزومبل، ودير نون غوسوا فيل دو اي بوان نون، وفي الاخر تافيشي هذيك الشين، تافيشي هذاك النون باغ اكزومبل بلا ما دير هاد فيل دو انديس بوان صحيحه. ولكن ديما الانديس خدموا به حسن، لان انت من بعد تقدر تبغي تافيشي ماشي غير لو نون، افيشي حوايج اخرى.
دونك ديما الانديس يكون عندك الايماكس مهم، تيمكنك تكون قوي، عندك واحد القوه ديال في الالغوريثم، فهمتوا ولا لا؟ دونك غديروا فيل دو ايماكس وان نوت افيشيو في الاخر صافي. شوف هادي شحال من نقطه عليها قلنا 12 نقطه فابور، عرفتي هادي راه تتخرج بالعين المجرده 12 نقطه اللي خدامين الشباب راه فابور. انا تنظن راكم فهمتوني ملي شرحت. عرفتي اش غادي ندير دابا؟ واخا الفيديو غتكون طويله صبروا ماشي مشكل. دابا غنشد هاد الشيء غادي نديرو فاش؟ غنديرو في بيتون. واخا غتجيني دابا طويله شويه لا فيديو غنديرو في بيتون. غندير اكرير. درتيه جاوبتي صيفطتي الله يرضي داكشي تيعجبني. دونك ندخل صيفطتيه في الفورم. تري بيان. دونك جوجل بلاتي غنجبدوها من هنا. دونك باش ما تجيش فيديو طويله بزاف اش غادي ندير؟ غادي نحبس البارتي الغوريثميك، نحبسها وندير التسجيل بارتي بيتون بوحدها.